بوراك الشاورما من اروع وابن انواع البوراك اللي ممكن تجربوها. ديروا حفظ للوصفه لانه فعلا بنتها عالمية. عندي نص صدر تاع الدجاج، درت عليه شوية تاع الملح، فلفل اسود وتوابل الدجاج من عند اللمة، زادوا النص في هاد الشاورما. ضفت سنة تاع الثوم، مغرف صغيرة تاع la moutarde ومغرف صغيرة تاع طماطم مصبره. خلطتهم وخليتها على جنب تتشرب التوابل. وجدوا كريمة الجبن اللي فيها زوج كيسان تاع الحليب، كمية من جبن الشيدار وزوج ملاعق من جبن الطلي. صدقوني كي ديروا الشيدار راح يمد بنه خرافية لصلصه الجبن هذه. حكمت زوج حبات البطاطا، قطعتهم مربعات وقليتهم، قليتهم مليح حتى يطيبوا. من بعد في المقله حطيت شوية تاع الزيت وهذاك الدجاج قليتهم مليح وطيبتهم، ضفت عليهم هذيك البطاطا وصلصه الجبن ولا كريمة الجبن خرافية ذيك البنه، صدقوني بنتها هايلة. نجيبوا الورق تاع ديول ونحشوها بهذيك الحشوه تاع الشاورما. صدقوني لو كان تجربوها بهذه الطريقة اللي بنتها بنه عالمية، رايحين تبقاو تعاودوا في الوصفة هذه تاع البوراك مرة وزوج والى ما لا نهاية. نقليو هذا البوراك في الزيت وقلبوه على كامل الجوايه حتى يكتسب اللون الذهبي. هكا بقاو غير قلبوا فيه وقدموها لضيافكم ولا العائلة تاعكم مع عصره تاع القارص. بزاف هايلة، بزاف بنينه، تجي مشمخه من الداخل وبصحتكم.